السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي الأعزاء، في حصة اليوم غادي نديرو فرض في اللغة الفرنسية. إذا هذا هو الفرض الثاني في مادة اللغة الفرنسية. التلاميذ ديال الخامس وديال السادس ردوا البال، راه كاينين فروض اللي قدام وكيتحطوا كيسحبوهم التلاميذ راه ديال هاد السنة، ماشي ديال هاد السنة، لأن البروغرام ديال الفرنسية ديال الخامس والسادس مبدل. إذا هذا أول فرض كيتحط موافق للدروس اللي كتقراو. إذا نبداو على بركة الله. Je suis un mineur. إذا أنا قاصر، أنا طفل قاصر. Toute personne de moins de 18 ans est considérée comme un enfant. إذا شكون هو الطفل؟ الطفل هو الشخص اللي أقل من 18 سنة. إذا حسب القانون كل شخص أقل من 18 سنة كيتعتبر طفل. En droit on parle de mineur. في القانون كنهضروا على القاصر. إذا كيتسمى في القانون القاصر. L'enfant est sous l'autorité de ses responsables légaux. إذا الطفل كيكون تحت الوصاية ديال المسؤولين عليه الشرعيين، يا إما يكون الأب ديالو أو الأم، أو تحت وصاية إلا ما كانش عنده يتيم الأبوين كيكون عنده شي ولي الأمر ديالو. L'enfant doit obéir à ses parents. إذا الطفل خصو يحترم ويطيع الوالدين ديالو، يعني داكشي اللي كيقولوا ليه الوالدين ديالو خصو يطيعو. Les parents ont l'obligation de protéger et d'éduquer leur enfant. الأبوان لازم عليهم، يعني كيوجب عليهم أنهم يحميو ويعلموا ويربوا الطفل ديالهم أو الأطفال ديالهم. إذا كيف ما كتلاحظوا التكست كيهضر في لي دغوا ديال اي لو دوفوار دو لونفون، وهو نفس لو تيم اللي قرينا عليها. إذا ماشي لو تيم ديال لو سبور ولا ديال شي تيم اللي كيتداولوا، راه ماشي هما هادوك. اذا حنا خصنا نقلبوا على لي تكست اللي فيهم لي دغوا اي لو دوفوار، اللي هادشي اللي قريتو في الوحده. اذا غادي تمتحنوا في هاد لي دغوا اي لي دوفوار. غندوزو لا كومبريهنسيون دو ليكري. كيلي لو تيتر دو سو تكست؟ شنو العنوان ديال هاد النص؟ اذا العنوان مكتوب واضح ومسطرين عليه ومبينينو. جو سوي ان مينور. Je suis un mineur. D'où est tiré ce texte؟ إذا من أين أخذ هذا النص؟ يعني المصدر ديال هذا النص من تخاد؟ دائما المصدر كنلقاوه هنا لتحت. article 371 1 du code civil. إذا غنكتبوا هاد الجملة كاملة. article 361-1 du code civil. إذا هو لارتيكل 300 ديال 361 من القانون المدني. دو كوا بارل لو تكست؟ إذا علاش كيهضر هذا لو تكست؟ كيف ما لاحظنا أنه كيهضر على لي دغوا اي لي دوفوار دونفون أو دي زونفون، يعني كيهضر على لي دغوا اي لي دوفوار دي زونفون. il parle des droits et des devoirs des enfants. كيهضر على الحقوق والواجبات ديال الأطفال. إذا ان مينور غنديرو الجواب الصحيح. قلنا كوش لا بون ريبونس أو ان مينور اي une personne de moins de 18 ans. والمينور يعني قلنا القاصر. القاصر هو واش الشخص اللي عنده قل من 18 سنة، ولا الشخص اللي عنده كتر من 18 سنة، ولا الشخص اللي عنده 18 سنة. حنا قلنا أن الطفل كيتصنف كل من كان تحت من 18 سنة. 18 فوق ما كيبقاش طفل، ما كيبقاش مينور. إذا هذا هو الجواب الصحيح. هذا خطأ وهذا خطأ. répond par vrai ou faux. إذا هنا غنجاوبو بخطأ أو صحيح. un mineur et enfant. vrai يعني المينور قاصر هو طفل. إذا vrai. l'enfant doit obéir à ses parents. vrai. الطفل خصو يطيع والديه. صحيح. السؤال السادس relève du texte un droit
et deux devoirs de l'enfant. إذا قالنا استخرج من النص واحد الحق وجوج الواجبات ديال الطفل. هنا كنظن انا وقيلا غلطوا، لان في التكست جاو عندنا لي دغوا ديال لونفون، جوج الحقوق ديال الطفل و دوفوار واحد على حساب لو تكست. اذا شنو الواجب ديال الطفل اللي كاين هنا؟ كاين هو انه خصو يحترم والديه، اوبيير ا سي بارون، هذا هو الواجب اللي جا في النص. وعندنا لي دغوا، جاو عندنا دغوا ا ليدوكاسيون، يعني هيا ايديدوكي لوغ اونفون، يعني هذاك الواجب ديال الاباء ماشي الواجب ديال الطفل. هما قالنا الواجب ديال الطفل لي دوفوار دو لونفون، يعني واجبات الاطفال. اذا قالوا لينا اول حاجه غادي نجبدوا الواجب، قلنا كاين اوبيير ا سي بارون هو اللي جا واجب، والاخرين كاينه لا بروتيكسيون، يعني لو دغوا ا لا بروتيكسيون، يعني عنده الحق في الحمايه والحق في التربيه. اذا غادي نكتبوا، انا كنظن قلت وقيله خاطئين في هادو، لان النص الا قريتوه راه كاينين غير جوج، كاينين جوج الحقوق وواجب واحد. اذا لو دغوا دو لونفون غنديرو هنايا لي دوفوار، غنديرو لي دوفوار، وهنا غنديرو لو دغوا. اذا كاين جاع هنا غنديرو لي دغوا، عفوا هنا غتبقى لي دغوا، يعني الحقوق. جاو عنده جوج الحقوق وعنده واجب واحد. اذا الواجب اللي عنده اللي عند الطفل هو il doit obéir à ses parents. اذا غنديرو obéir à ses parents. كو قالنا الواجبات ديال الاباء ممكن نديرو هاد جوج الواجبات ديال الاباء. اذا الاباء من واجبهم انهم يبروتيجيو الاطفال ديالهم ويديكيوهم، ولكن يعني يحميو الاطفال ديالهم ويربيوهم. ولكن هما قالوا لنا لي دغوا لي دوفوار دو لونفون، اذا ماشي ديال الاباء، بغينا ديال الاطفال. وشنا هو الواجب هنا على الاطفال اللي عطاونا؟ الواجب الوحيد هو انهم يحترموا الاباء ديالهم. لونفون دوا اوبيير ا سي بارون. اذا كاين غير واجب واحد ديال الاطفال وكاينين جوج الحقوق. اذا لو دوفوار دو لونفون اوبيير ا سي بارون. اذا هنا غنديرو لي دغوا. اذا لي دغوا اللي عنده اتر او لو دغوا ا لا بروتيكسيون او لا اتر بروتيجي و اتر éduqué، او نديرو لو دغوا ا لا protection, le droit à la protection ou le droit à l'éducation. L'éducation. إذن حق الحماية وحق التربية. وهنا الدوفوار اللي عنده الوحيد اللي جا على حساب النص يحترم الوالدين ديالو. إذن هنا راه مكايناش اس، وهنا كاينه اس لي دغوا دو لونفون، لو دوفوار دو لونفون. غادي نمروا دابا للصفحه التاليه. اذا عندنا لا غرامير. في السؤال الاول قالنا je détermine le type de chacune des phrases suivantes. اذا هنا غادي نحدد نوع هاد الجمل. اذا عندنا efface le tableau، c'est une phrase باديه بالفيرب. اذا سي اون فراز، واخا كتبان لكم بوين ديكسكلاماسيون هنا. اذا واخا كتبان لينا بوين ديكسكلاماسيون، حنا في الدرس شنو سبقنا قلنا بان لا فراز امبيراتيف كتجي فيها البوين وكيف ما كتجي فيها البوين ديكسكلاماسيون. اذا بجوج كيجيو فيها. efface le tableau c'est une phrase impérative. اذا هذه راها امبيراتيف واخا فيها ليكسكلاماسيون بوين ديكسكلاماسيون، راه ماشي ديال ليكسكلاماسيون. اذا بادي بالفيرب كتسمى phrase impérative. إذا غنديرو phrase impérative. phrase impérative. Oh comme il est beau ce garçon. إذا هذه c'est une phrase exclamative، هنا فيها l'exclamation. إذا phrase exclamative. J'ai acheté un nouvel ordinateur. J'ai acheté un nouvel ordinateur.
باش تسقم لي هاد ان نوفيل. j'ai acheté un nouvel ordinateur. إذا هنا c'est une phrase déclarative أو لا affirmative. إذا هذه فقط جملة تقريرية أو إخبارية. c'est une phrase déclarative. c'est une phrase déclarative. Est-ce que vous pouvez me dire la vérité? Est-ce que vous pouvez me dire la vérité? وكتبان لي point d'interrogation. إذا c'est une phrase interrogative. C'est une phrase interrogative. Ramassez vos affaires. إذا كتبدا ليا بالفيرب وكنلاحظ أنها كتأمرني. إذا c'est une phrase كتعطيني واحد l'ordre. إذا هذه c'est une phrase impérative. Phrase impérative. Comment tu t'appelles? وهذه كتكون باينة هي ولا phrase déclarative ما عندناش فيهم إشكالية. point d'interrogation. إذا c'est une phrase interrogative. C'est une phrase interrogative. السؤال الثاني transforme les phrases interrogatives suivantes en phrases déclaratives. إذا transforme يحول. ملي كيقول لك transforme يعني غتبدل الجملة. transforme يعني حول هذه الجملة من phrase interrogative لphrase déclarative. إذا عندنا avez-vous terminé votre exercice. غادي نحيدو l'interrogation. أول حاجة غنحيدو البوان وغنردو لأن كان عندنا لانفيرسيون سوجي. إذا هذه هنايا درناها بلانفيرسيون سوجي. كنرجعو سوجي في بلاصة الفيرب والفيرب في بلاصة سوجي. غنرجعو كل واحد لبلاصتو. غتولي vous avez terminé votre exercice. Point. ودابا ولات c'est une phrase déclarative. Est-ce que tu veux manger? إذا غنحيد est-ce que وغنحيد point d'interrogation. غتبقى ليا tu veux manger. Tu veux manger. Point. Réécris ces phrases suivantes d'une autre manière. إذا عندنا هادو ce sont des phrases exclamatives غنكتبوهم بطريقة أخرى. ماشي غنبدلوهم لشي تيب آخر ولكن غادي غير نكتبوهم بطريقة أخرى. إذا هنا quel beau stylo غندير l'exclamation بطريقة أخرى. مثلا غندير comme ce stylo est beau. Comme ce stylo est beau. Comme ils sont beaux ces livres. ممكن ندير quel beau livre. ممكن ندير quel بأس quel beau x. إذا هنا لاحظتوا كنحولوا من لا فراز نومينال حولناها لفراز فيربال ومن هنا من فراز فيربال حولناها لفراز نومينال. عندنا conjugaison. إذا في لا conjugaison conjugue les verbes suivants à l'impératif présent. إذا هنا غادي نصرفوا هاد لي فيرب لي entre parenthèses في الأمر. l'impératif حنا قلنا بأن كيكونوا فيه 3 personnes. كاين عندنا deuxième personne du singulier, première personne du pluriel, deuxième personne du pluriel. إذا عندنا donner في deuxième personne du singulier. deuxième personne du singulier هو tu. إذا حنا ما كنديروش لو pronom tu. كنخليوه كنديرو غير الفيرب اللي كيجي معاه. إذا غنديرو دون و تي دون في البريزون كنديرو او اس. إذا هنا ما غنديروش او اس غنديرو غير او. إذا غنقولو donne-moi tes clés. remplir عندنا لو فيرب remplir ديال دوزيام جروب. غادي نصرفوه في لامبيراتيف مع دوزيام بيرسون دو سينغولي حتى هو مع tu. إذا اش غنقول rempli ce formulaire. عندنا لو فيرب ابلودير حتى هو ديال دوزيام جروب وهاد المره بغاو في بروميير بيرسون دو بلوريال يعني نو. اذا اش غنقولوا applaudissons trop fort. لو فيرب بارلي ديال بروميير جروب بروميير بيرسون دو بلوريال حتى هو مع نو. اذا اش غنقولوا parlons. اذا هادو كلهم كنصرفهم في لامبيراتيف يعني الامر. parlons à haute voix.
regarder première personne du pluriel مع deuxième personne du pluriel يعني مع vous. إذا اش غنقولوا regardez à la fin EZ. Regardez dans les yeux. السؤال الثاني écrit les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. إذا غادي نكتبوا هاد les verbes في البريزون. عندنا elle ou le verbe venir. إذا elle غتجي elle vient. Elle vient me voir. Le verbe vendre des petits poussins. إذا غنقولوا je vends à la fin DS. Troisième groupe. Je vends des petits poussins. Nous, le verbe lire, le texte de je suis un mineur. إذا nous lisons. وعندنا le verbe pouvoir مع vous. إذا vous pouvez. Vous pouvez. كنقولوا je peux eux. Tu peux eux. و il peut كتصرف فيها هنا eux. كنجيو حتى لنوفو كنرجعوها او. Le verbe voir, tu vois. À la fin, est tu vois ce jeune homme. ثم غادي نمروا l'orthographe. عندنا السؤال الأول في l'orthographe. Accorde correctement le verbe conjugué au présent de l'indicatif avec son sujet. إذا عندنا هنايا le verbe غنأكورديوه مع le sujet ديالو دائما في البريزون. إذا عندنا il signe. إذا il اش كتجي فيها le verbe signer ديال البروميي جروب غنديرو ENT. Il signe un nouveau contrat. Vous, le verbe écouter, مع vous غتجي vous écoutez. La radio. Il habite à la fin E. Tu regardes ES. Nous chantons d'une belle voix. السؤال الثاني accorde correctement le participe passé avec son sujet. إذا هنا غنأكورديو مع لو سوجي. عندنا هنايا لو فيرب في الباسي كومبوزي. إذا كنردو البال إلا كنصرف مع اتر. هنا مع اتر. إذا هنا غتكون لاكور ماشي بحال هنا على البريزون ماشي مشكل. ولكن إلا كان عندنا لوكسيليير افوار ما كيكونش اكور. إذا جو سوي لو فيرب الي. إذا هنا غندير جو سوي الي. غندير او وغندير واحد الاو على اساس ان الا كانت بنت كتهضر. اذا جو سوي زالي على بولونجوري. اذا جو سوي زالي على بولونجوري حيت هاد جو ما كنعرفوها واش بنت ولا دري. اذا كنديرو او ديال الماسكولين و اونتر بارونتيز او ديال الفيمينا. هنا حددوا لينا فيمينا. اذا غنقولوا الي فو نو وغنديرو او ديال الفيمينا حيت عارفين بان في هنا هي اللي كتهضر. نو سوم بارتي. هنا عندنا نو حتى هي ما كنعرفوا واش فيمينا ولا ماسكولين. اذا غنقولوا بارتي غنديروا بعدا اي وغنزيدو او ديال الفيمينا اونتر بارونتيز على اساس ان نو ممكن يكونوا بنات ممكن يكونوا دراري. وغنزيدو الاس ديال البلوريال حيت نو سوم كنهضروا على البلوريال. اذا غنديروا نو سوم بارتي سو سوار. مي بارون سون الي. هنا مي بارون كيكون غير ابي وامي. اذا الاب غادي يغلب غنبقاو غير في الي افيك ان سول او اكسون و اس ديال البلوريال. tu es arrivé. هنا ما عرفناش شكون اللي وصل. tu كنقولوها للفيمينا كيف ما كنقولوها للماسكولين. اذا غنديرو tu es arrivé وغنديرو اونتر بارونتيز او ديال الفيمينا الوغ. ثم غادي نمرو ليكسيك. complète l'article du dictionnaire suivant par sens du mot, entraînement recherché, classe grammaticale, phrase exemple, définition. إذا كل كلمة غنحطوها هنايا في الخانة المناسبة ديالها. عندنا هاد مومو. إذا مومو هو اونتري يعني الكلمة اللي كنقلبوا لها على المعنى ديالها يعني مو recherché. إذا اونتري مو recherché. عندنا نون ماسكولين يعني الكلاس غراماتيكال. واش نون ماسكولين ولا فيمينين ولا بلوريال ولا سينغوليي. غراماتيكال. عندنا ان مومون اي ان طون كور. هذه ان مومون اي ان طون كور هي لا ديفينيسيون يعني الشرح ديالها. ديفينيسيون. عندنا هاد الجمله اللي مسطره بالصفر. l'orage a éclaté au moment où nous sommes rentrés. يعني عطاونا هنا لا فراز اكزامبل يعني هذه هي فراز يعني عطاونا مثال بواحد الجمله فراز اكزامبل.
وهنا عندنا دو، عندنا ان، يعني هاد مومون عندها دو سونس، عندها هاد لو بروميير سونس وهاد لو دوزيام سونس. اذا دو كتعني سونس دو مو، يعني عندها جوج المعاني، عندها هاد المعنى وهذا. اذا اثنان حتى هو معنى من المعاني ديال هاد لو مو اللي كيولي هو مومون. كلاس لي مو سويفون سولون لو طابلو، غادي نكلاسيو هاد لي مو سولون هاد لي طابلو، هاد لو طابلو. اذا هاد لو طابلو فيه لي دغوا لي دوفوار، يعني الحقوق والواجبات. vivre en famille، اذا العيش داخل اسره، اذا سي ان دغوا، غنكتبوها هنا vivre en famille يعني حق، من حقي نعيش داخل اسره. prendre soin de ma santé يعني نتابه ونحافظ على صحتي، اذا هذا devoir. prendre soin de ma santé. respecter ma famille نحترم العائله ديالي حتى هو devoir. aller à l'école حتى هو devoir، يعني خصني نمشي للمدرسه وايضا حق نديروها حق. اذا aller à l'école يعني الذهاب الى المدرسه او التعليم، نسميوها نقولوا زعما يتعلم. اذا aller à l'école من حقي نمشي للمدرسه. une nationalité تكون عندي واحد الجنسيه، يعني devoir من واجب، لا من حقي نحصل على جنسيه. une nationalité يعني الجنسيه، تكون عندي الجنسيه، سي ان دغوا. ثم غادي نمروا البرودكسيون دو ليكري. اذا في البرودكسيون دو ليكري اشنو قالوا لنا؟ regarde les images ci-dessous et écris 2 phrases dans lesquelles tu informes sur les règles de vie en classe. اذا هنا غادي نحاولوا نشوفوا هاد الصور ومن خلالهم غنعطيو واحد جوج القواعد اللي غادي نحترموهم، يعني من بين الحوايج اللي خصنا نحترموهم داخل القسم. اذا مثلا الصوره الاولى شنو ممكن نقولوا عليها؟ شي قاعده. اذا كتبان لينا البنت هازه صباعها، ربما بتتكلم وقيله. اذا شنقولوا؟ il faut lever la main pour prendre ou pour demander la parole. اذا خصها ترفع صباعها باش تاخذ الايد تتكلم. اذا ما نتكلموش بدون ايد. اذا غنديروا il faut lever la main pour demander la parole. هنا الصورة الثانية كيبان لنا تلميذ نعس في القسم. إذا هنا اش ممكن نقولوا؟ il ne faut pas dormir en classe. il ne faut pas dormir en classe pendant la séance. Complète le règlement de la classe ci-dessous avec les mots suivants. إذا هنا عندنا واحد لو ريغلومون غادي نكملوه بهاد لي مو اللي عاطينا هنا. دون ما كلاس، اذا في القسم اشنو خصني، الحوايج اللي خصني ندير او اللي ما خصنيش ندير. اذا دون ما كلاس جو مي بروفيسور، اذا جو ريسبكت كنحترم، جو ريسبكت مي بروفيسور، اذا كنحترم الاساتذه ديالي. اي جو دوا خصني لا بيرميسيون بور مو لوفي او بور سورتير دو لا كلاس، الاذن، جو دوا خصني الاذن باش نوقف ونخرج من القسم. اذا et je dois demander خصني نطلب demander نطلب الإذن باش نخرج ولا باش نوض. je ne dois pas sur les tables les livres ou abîmer le matériel، ما خصنيش على الطاولات على الكتوبة ومنخسر الماتيريال، الأجهزة مثلا السبورة ولا الطاولات ولا الكراسي. إذا شنو خصنا نقولوا؟ je ne dois pas écrire، ما خصنيش نكتب écrire sur les tables، ما خصنيش نكتب على الطاولات على الليفرات الكتوبه او نفسد الماتيريال ديال القسم. جو اي جو لي زوتر، اذا جو بارل
أتحدث je parle. وأستمع j'écoute les autres. Je parle et j'écoute les autres. هنا بقات لينا de toucher aux affaires des autres. j'évite يعني أتفادى j'évite de toucher aux affaires des autres. ما نمسش الآخرين الأدوات ديالهم. إذا كانوا هادو هما لي ريغل ديال لا كلاس. اخيرا عندنا tu écris ce que vous dicte le professeur. اذا هنا غتكون غير شي املاء غيملاها عليكم الاستاذ. وهكا كنكونوا انهينا الفرد ديال حصه اليوم. موعدنا في حصه مقبله بحول الله.